فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث، ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا. لما خرج حسن اللياري مكذبا بآيات الله تبارك وتعالى تمنى أن يكون كلبا حقيرا في الدنيا، خرج طالبا من عوام الشيعة أن يكونوا كلابا للحسين، ويقول أن تجلس، ويقول أنه فعل ذلك، أنه جلس على باب الحسين ووضع يده على الأرض وركبتيه على الأرض وقال أنا كلب بابك يا إمام، وأخذ يتذلل للإمام ويقول له أنا كلب بابك، أي كلب عند الإمام، وعندي مشاكل كثيرة أتمنى تقضي لي هذه الأمور وأنا كلب عندك. أهانوا أنفسهم، ومن يهن الله فما له من مكرم. إن من ذلل نفسه وصغر نفسه وحقر نفسه أمام الأئمة الهدى عليهم الصلاة والسلام، واعتبر نفسه عبدا من عبيده، عبدا من خادما من خدامهم، وكلما ازداد، انظروا إلى كلامي هذا وتجربوها. توسلت بسيد الشهداء عليه السلام وقلت يا سيد الشهداء أنا ذليل في بابك، وقلت أنا كلب بابك، قلت بهذه الكلمات، ووضعت يدي على الأرض وركبتي على الأرض، وقلت يا سيد الشهداء أنا كلب بابك، وأنا أتوسل بك ومشاكل عندي كثيرة يا سيد الشهداء. ها هو هذا الحقير حسن اللياري تمنى أن يكون كلبا. نعم، هذا الذي يسب أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وأزواج النبي صلى الله عليه وسلم حينما دعا غير الله تبارك وتعالى وكذب بآيات الله تبارك وتعالى أراد أن يكون كلبا حقيرا، عمائم مزيفة.